السلام عليكم. باقيين حاليا في طريقه كيفاش غادي نقوم بالربط بين دوك لي شارج. كما وضحنا قبل على ان عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي كوبلاج. عندنا كوبلاج ايطوال اولا هو كيتسمى كوبلاج ايغريك اي كوبلاج تريونغل. بطبيعه الحال كيخص تكون بيناتهم شي غولاسيون ديال ليكيفالونس، يعني نقدر ننطلق من ان مونتاج ايطوال للتريونغل، ونقدر كذلك نمشي من مونتاج تريونغل للمونتاج ايطوال. الفكره شنو هي؟ الفكره هي انني سوا يكون عندي ان مونتاج ايطوال اولا ان مونتاج تريونغل. سي اون بواط نوار اللي كنشوف انا من هاد لابواط هادي هي البوين ا البوين بي البوين سي. نفس الحاجه بالنسبه للكوبلاج ايطوال. الا جبت ان نوميتر وعبرت به لا ريزيستانس او لامبيدونس بين البوين ا والبوين سي، خاصها تكون هي لا ميم كو سا سوا في لو مونتاج ايطوال اولا في لو مونتاج تريونغل. دونك هنا كاين واحد الباساج، كاين واحد ليكيفالونس بين دوك لو مونتاج ايطوال والمونتاج تريونغل. بطبيعه الحال انا حاليا ما مهتمش بالبرهان على هاد لي غولاسيون اكثر ما مهتم انني نعرف العلاقه بين ليطوال والتريونغل. بطبيعه الحال لانه في هذا الكور هذا كاين شي حوايج اللي ماشي مطالبين انكم تبرهنوا عليهم. منهم هذه مثلا ماشي مطالبين اننا نعرفوا دي غولاسيون منين جاو، مي مطالبين اننا نعرفوا كيفاش نخدموا بهم على اي. اذا الانتقال من الكوبلاج ايطوال ولا من الكوبلاج تريونغل للكوبلاج ايطوال، يعني من الكوبلاج تريونغل زد ا بي زد بي سي زد ا سي لهاد لو كوبلاج ايطوال كيفاش كيمشي. حاولت ندير هاد لو شيما بهاد الطريقه هادي باش نبسطوا اكثر الفكره. لامبيدونس اون ايطوال ايغال لو برودوي دي امبيدونس ادجاسون على لا سوم دي امبيدونس ديال لو كوبلاج تريونغل. مثلا بغيت انا لامبيدونس هادي لو برودوي ديال لي امبيدونس ادجاسون. شكون هما لي امبيدونس ادجاسون ديال هاد لامبيدونس زد ا ان؟ هي زد ا سي و زد ا بي. دونك كنحط زد ا سي فوا زد ا بي سور لا سوم ديال لي امبيدونس ديال تريونغل على لا سوم ديال لي امبيدونس تريونغل، يعني على زد ا سي بلس زد ا بي بلس زد بي سي. داكشي اللي حطينا. بغينا لامبيدونس زد بي ان اش كتساوي لو برودوي ديال لي امبيدونس ادجاسون ديال هاد لامبيدونس. فهاد الحاله هادي هي زد ا بي فوا زد بي سي على لا سوم ديال لي امبيدونس، سيتادير لا سوم ديال زد بي سي بلس زد ا بي بلس زد ا سي. ونفس الحاجه بالنسبه لزد سي ان ايكال البرودوي ديال لي امبيدونس ادجاسون، فهاد الحاله هادي هي زد ا سي فوا زد بي سي على لا سوم ديال لي امبيدونس اون تريونغل هي زد ا سي بلس زد ا بي بلس زد بي سي. هي غالبا كيكون عندنا انتقال من الكوبلاج تريونغل للكوبلاج ايطوال، لكن هذا ما كيعنيش اننا نعرفوا حتى لو باساج من الكوبلاج ايطوال للكوبلاج تريونغل. كيفاش كيمشي لهاد لو باساج هذا؟ مثلا بغيت انا زد ا بي. شوف النيميراتور كيكون عندهم بحال لاحظتوا النيميراتور شنو هو؟ هي زد ا ان فوا بي ان بلس زد بي ان فوا سي ان بلس زد سي ان فوا ا ان، كو سوا بالنسبه للامبيدونس زد ا بي اولا زد ا سي اولا زد بي سي. متفقين؟ يعني هاد لامبيدونس ملتيبلي في هادي بلس هاد لامبيدونس ملتيبلي في هادي بلس هاد لامبيدونس ملتيبلي في هادي، فشنو كيبقى؟ مثلا بغيت الا بي كنمشي لامبيدونس اللي هي المقابله ليها. مثلا زد ا بي شنو هي لامبيدونس المقابله؟ هي زد سي ان كنديفيزي بار سي ان. بغيت زد ا سي بار اكزومبل نفس النيميراتور قلنا نفس البسط، شنو كيبقى لنا؟ المقام كنمشيو لامبيدونس اللي مقابله لها زد بي ان كنديفيزي سور زد بي ان. بالنسبه للطروازيام هي زد بي سي قلنا نفس البسط كيبقى، المقام كنمشي كنشوف الامبيدونس المقابل لها زد بي سي هي زد ا ان كنحطها كنديفيزي عليها. الا ديفلوبيتو شويه لي كالكول وكما قلنا على ان ملي كيكون عندنا ان سيستيم تريفازي ايكيليبري لي زامبيدونس ايغو اوتوماتيكمون دون ان سيستيم تريفازي ايكيليبري راه لي زامبيدونس اون تريونغل كيساوي 3 فوا لي لامبيدونس اون ايطوال. يعني مثلا عندك ان مونتاج فين نشوفوا لي في ديال هاد القضيه هادي ملي غنبغيو نديروا الكومبونساسيون ديال فاكتور دو بويسونس.
عندنا دي باتري دو كوندونساتور بويسك اننا عندنا هنا التريفازي دونك راه جوج ديال لي بوسيبيليتي باش نمونطي داك لي باتري دو كوندونساتور اون باراليل مع الريزو ديالي سوا نحطهم اون ايطوال سوا نحطهم اون تريونغل غادي نشوفوا بلي ملي غادي نحطهم اون ايطوال غادي نحطهم اون تريونغل غادي يكون بلو افيكاس اون تيرم دو كاباسيتي يعني مثلا ان كوندونساتور ديال 300 ميكرو فاراد الا حطيتهم اون ايطوال باش نحط الا بغيت نحطهم اون تريونغل خصني غير 100 ميكرو فاراد يعني كنديفيزي داك لو نومبر بار 3 لكن كاين دي كونتانت اخرين لان ملي كنحط اون ايطوال كيكون لو كوندونساتور خصو يسيبورتي غير واحد لا طونسيون سامبل ملي كنحطو اون تريونغل كيولي خصو يسيبورتي اون طونسيون كومبوزي وما لا اين هادشي غادي يتشاف في لي زيكزارسيس ليسونسيال عندي من هاد لي كالكول كاملين وهاد لي ديمونستراسيون هي هادي انا ملي كتكون عندي لامبيدونس اون تريونغل تيغال 3 فوا لامبيدونس اون ايطوال دابا ننتقلوا لواحد المرحله اللي هي مهمه الكالكول ديال لي بويسونس تريفاز الوغ باش نخدموا لو كالكول ديال لي بويسونس غادي نستعملوا هاد الشيما هادي بطبيعه الحال هنا كيلكو سوا لو تيب دو كوبلاج سوا اون ايطوال سوا اون تريونغل حنا انتريسي بار هاد لي غروندور اللي عندنا هنايا دونك لي زيكسبرسيون ديال لي طونسيون بيان سور تيفورميو ان سيستيم تريفازي équilibré ainsi que les courants. Alors d'abord نحطو l'expression ديال la puissance dans chaque phase. دابا la puissance اللي كاينه هنايا فهاد la ligne 1 سميوها P1 هي la tension V1 fois le courant I1 bien sûr la tension instantanée fois le courant instantané اللي حطينا هنا égal V1 fois IM cosinus oméga t ديال la tension fois cosinus oméga t moins phi. Donc il درتو الديفلوبمون ديال هاد لي كالكول هادو لا تريغونوميتري كوسينوس ا موان بي اتسيتيرا ديفلوبيو هادي غتلقاو فينالمون كوسينوس في بلس كوسينوس دو اوميغا تي موان في ونفس الحاجه بالنسبه لا فاز 2 اي لا فاز 3 اوكي دابا بغينا نعرفوا لا بويسونس كونسومي بار هاد لو ريسيبتور تريفاسي بيان سور غادي نديرو لا سوم ديال لي بويسونس يعني بي دو تي لا بويسونس انستانتاني تريفازي هي لا سوم ديال هاد لا بويسونس بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3 دونك الى لاحظتوا هنايا درنا هاد لا سوم نفاكتوريزينا 3 فوا في ام اي ام سور 2 كوسينوس في الى لاحظتوا هنا كوسينوس 2 اوميغا تي موان في اذا قلنا فهاد الكوسينوس 2 اوميغا تي موان في بلس كوسينوس 2 اوميغا تي موان في موان 120 بلس كوسينوس 2 اوميغا تي موان في بلس 120 لاحظتوا هذا كيشكل ان سيستيم تريفازي ايكيليبري وفي الحلقات اللي فاتوا بينا لان لا سوم ديال ان سيستيم تريفازي ايكيليبري نول اوتوماتيكمون اللي بقاتنا لا بويسونس هي 3 فوا في فوا بيان سور هنا عوضنا غير لي فالور افيكاس عوضنا ب لا فالور افيكاس هي لا فالور ماكسيمال هي لا فالور افيكاس فوا راسين دو 2 بالنسبه للكورون بالنسبه حتى لا طونسيون فينالمون غادي نلقاو بلي بويسونس انستانتاني 3 فوا في فوا اي كوسينوس اوميغا تي بيان سور لافونتاج ديال هاد لا بويسونس هادي هي سي اون بويسونس كونستانت او كور دو طون لاحظ معايا راه بي دو تي لا بويسونس انستانتاني راه سي اون بويسونس كونستانت علاش 3 فوا في سي اون فالور افيكاس اي لا فالور افيكاس اي في هو لو ديفازاج بين لو كورون لا طونسيون فينالمون هاد اكسبرسيون راه كونستانت الوغ لا بغينا المويان لا بويسونس مويان هي الانتيغرال dans une période ديال هاد الاكسبرسيون ديال لا بويسونس انستانتاني اي غادي تخرج لنا 3 فوا في فوا اي كوسينوس في وهذا سي ان افونتاج ما كانش عندنا هادي بالنسبه لا بويسونس مونوفازي لا بويسونس مويان مونوفازي وي راه بويسونس كونستانت مي لا بويسونس انستانتاني مونوفازي راه سي اون بويسونس فاريابل راه سي اون بويسونس اللي كدوز من واحد البوان نول مي في لو سيستيم تريفازي لا بويسونس كتبقى هكا كيلكو سوا تي كتبقى لا بويسونس فيكس كونتينيو هذا سي ان افونتاج دابا هادي لا بويسونس اكتيف حنا نتكلم لا بويسونس اكتيف تريفازي بيان سور لا بويسونس غير كومبلكس او لا بويسونس وي بويسونس كومبلكس نفس الحاجه في لا فاز 1 نفس الحاجه في لي سيستيم مونوفازي نفس الحاجه اس 1 ايغال في فوا اي كومبلكس كونجوغي كنعوضو بال l'expression ديالو دونك اس 1 في فوا اي كوسينوس في بلس جي فوا في فوا اي سينوس في لا ميم شوز بالنسبه لا فاز 2 ولا فاز 3
دونك باش نبغيو لا بغينا لا بويسونس توتال لا بويسونس كومبلكس توتال كنديرو لا سوم هي 3 فوا في فوا اي كوسينوس في بلس جي 3 فوا في فوا اي سينوس في. دابا الا لاحظتوا معايا هاد ليكسبرسيون هادي حنا ما قلناش بلي راه لا بويسونس كومبلكس. لا بويسونس ابارونت سي اون بويسونس كومبلكس. لا بارتي ريال ديالها هي لا بويسونس اكتيف ولا بارتي ايماجينير ديالها هي لا بويسونس رياكتيف. هادشي اللي لقينا هنايا. دونك هادي الاس لا بويسونس اكتيف هي لا بارتي ريال ديالها 3 فوا في فوا اي كوسينوس في بلس جي 3 فوا في فوا اي سينوس في. اذا دابا شفنا لي زيكسبرسيون يعني لو كالكول يعني دابا تنقول لك كاين لو كورون كاين لا طونسيون كاين لو ديفازاج كيفاش نحسب نكالكولي لا بويسونس. مانتونون كومون ميزوري ديك كيفاش يمكنني انا نعبر ديك لا بويسونس. باش نعبروا لا بويسونس كنستعملوا لاباراي كتسمى الوات متر. هاد الوات متر هذا كيتموطا بحال هاد الشكل هذا كيدير لا ميزور ديال لا طونسيون اللي هي هادي بين الفاز وبين النوتر مثلا كيدير لا ميزور ديال لو كورون وكيعطينا لا بويسونس دون شاك فاز. الوغ بالنسبه لي وات متر عندنا دي وات متر اللي هما قدام شويه لي وات متر انالوجيك وعندنا دي وات متر اللي هما جداد دي وات متر اللي هما نيميريك. اذا فكاين دي ميثود باش اننا تنحسبوا هاد لي بويسونس هادو من بينهم لا ميثود ديال 3 وات متر. فهاد الميثود هادي كيفاش البرانسيب ديالها المبدا ديالها اننا في كل فاز تنميزورو لا طونسيون سامبل يعني لا طونسيون بين الفاز وبين النوتر ياك و تنميزوريو نورمالمون راه لاباراي كدير لا ميزور ديال لو كورون يعني كنستخدموا 3 ديال لي زاباراي كل اباراي فاز. بالنسبه للوات متر الاول غادي ميزوري لا بويسونس 1 اللي هي لو كورون فوا لا طونسيون فوا لو كوسينوس في اللي هي نورمالمون لا نورم اللي شنو غادي يدير هو غادي يشد لا نورم لا فالور افيكاس ديال لا طونسيون في 1 غادي يضربها في لا فالور افيكاس ديال لو كورون اي 1 غادي يضربها في لو كوسينوس ديال لو ديفازاج بين لا طونسيون في 1 اي لو كورون اي 1 ونفس العمليه بالنسبه للوات متر بي وبالنسبه للوات متر سي. فينالمون لا بويسونس تريفازي هي لا بويسونس توتال غادي ندير لا سوم نديرو حنا لا سوم ديال لي 3 بويسونس نديرو لا سوم هي 3 فوا في فوا اي كوسينوس في. هنايا يسوفي ان نعوضو في بلا طونسيون كومبوزي هي راسين 3 اي فوا اي كوسينوس في. هادي بالنسبه لا ميثود الاولى. كاينه اون اوتر ميثود هاد لا ميثود هادي كتسمى لا ميزور دو بويسونس اون يوتيليزون 2 وات متر. دابا حنا درنا واحد ريدكسيون ما بقيناش نقدر نستعملوا 3 ديال لي وات متر لكن غادي نستعملوا غير 2 ديال لي وات متر. كيفاش البرانسيب حنا غادي نشوفوا بيان سور هادو لي زيكسبرسيون ديال لي طونسيون ديال لي كورون ديال لي طونسيون سامبل طونسيون كومبوزي اللي عندنا هنايا في لو سيركوي. دابا رد معايا البال دابا الوات متر الاول شنو غادي يعطينا غادي نعتبروا انه غادي يعطينا لا ميزور ديال لا بويسونس 1 ياك. هاد لا ميزور كيفاش تكون غادي تكون هي لا طونسيون لكن اين طونسيون هو كيعبر لي لا طونسيون ما بين لا فاز 1 et la phase 2 donc U1 2 اوكي. دونك هاد لا طونسيون هادي لا طونسيون كومبوزي U1 2 هو اين كورون اللي دايز فهاد الوات متر هذا لو كورون 1 اللي غادي في لا فاز 1 دونك هي فوا لو كورون 1 فوا لو كوسينوس ديال لو ديفازاج بين la tension composée U1 2 et le courant I1 d'accord. بالنسبه للوات متر 2 شنو غادي يعبر لي غادي نسميوه يعبر لي لا بويسونس 2 لكن الان حنا كانت عندنا لا طونسيون U2 3 لكن هو البوتونسيال بوزيتيف ديالو انا هذا هو البلوس ديالو هذا هو الكوم ديالو هذا هو الموان ديالو اوكي. دونك هو كيعبر لا طونسيون ماشي U3 2 ماشي U2 3 U3 2 U3 2 هي اللي كيعبر. حنا اللي عندنا في السيستم عندنا U2 3 لكن هو كيعبر U3 2 دونك كيعبر لا طونسيون U3 2 ودايز فيه لو كورون I3 دونك غادي تكون لا بويسونس هي U3 2 فوا I3 فوا الكوسينوس ديالاش ديال لونغ اللي بين لا طونسيون U3 2 et لو كورون I3.
باش نعرفوا دوك لي زونغل داكشي باش حطيت لكم هنا لي زيكسبرسيون ديال لي طونسيون سامبل لي كورون اي لي طونسيون كومبوزي. لونغل بين لا طونسيون اي 1 2 اي لو كورون اي 1 الا رجعتوا لي سلايد اللي فاتوا راه ملي درنا ريبريزونطاسيون فيكتوريال غادي تبان بلي هي في بلس 30 دوغري. لونغل بين اي 1 وبين او 1 2 هي في بلس 30. بينما لونغل اللي ما بين لا طونسيون اي 3 2 اي 3 هو في موان 30. الوغ دابا الفكره شناهي؟ الفكره هي اننا غادي نديرو لا سوم ديال هاد جوج ديال لي بويسونس. دابا حنا عارفين الريزولطا ديال لا بويسونس اكتيف او ليكسبرسيون ديال لا بويسونس اكتيف هي الراسين 3 او فوا اي كوسينوس في اولا 3 فوا في فوا كوسينوس في. خاصنا نشوفوا واش نقدروا نوصلوا للريزولطا ولا لا. غنديرو لا سوم ديال هاد جوج ديال لي بويسونس اللي لقينا بي 1 بلس بي 2. الوغ الا درتو لا سوم ديال البويسونس درتو الديفلوبمون ديال هاد لو كالكول غادي تلقاو على ان بي 1 بلس بي 2 كتعطينا الراسين 3 او فوا اي كوسينوس في. دونك لقينا الريزولطا نفس الريزولطا اللي لقينا بجوج 3 ديال لي واطمتر ممكن نلقاوها غير بجوج ديال لي واطمتر اللي درنا هاد لا كونفيغوراسيون هادي. دونك اون اوبجي لا ميم سوليسيون كافيك 3 واطمتر. دونك دون ان سيستيم تريفازي ايكيليبري الا بغينا نعرفوا لا بويسونس توتال il suffit ان نديرو بي 1 بلس بي 2. دايور في لي زيكزارسيس شنو تيقول لك راه عندنا واحد دو سيركوي كذا كذا درنا لا ميزور اون يوتيليزون لا ميثود ديال 2 واطمتر. بي 1 شحال كتساوي بي 2 شحال كتساوي. ومن هذيك لا ميزور حنا كنبازيو نلقاو لي بويسونس اكتيف رياكتيف نلقاو لو كوسينوس في نلقاو لو كورون ايتترا. دابا سالينا لا بويسونس اكتيف حيت دابا عندنا جوج ديال الاشكاليات لا بويسونس اكتيف لا بويسونس رياكتيف. الا لقينا هادو بجوج صافي تحل الاشكال. دابا عوض ما نديرو درنا في الاول بلس دابا غنديرو الموان بي 1 موان بي 2 بنفس العمليه اللي درنا بي 1 موان بي 2 ودرتو هاد لو كالكول هذا غادي تلقاو على ان خرجتنا موان او فوا اي سينوس في. غادي باش كتذكركم اي او فوا اي سينوس في كتذكركم باش بلا ليكسبرسيون ديالاش ديال لا بويسونس رياكتيف لو سي ان سيركوي مونوفازي. دابا شنو خاصنا نبات لك شنو بحال خاصنا واحد الراسين 3 خاصنا واحد الراسين 3 واش حيد هاد الموان هادي باش تولي عندنا لا بويسونس رياكتيف بحال هادشي اللي لقينا. هاهي بويسونس رياكتيف خرجتنا هي 3 فوا في فوا اي سينوس في هي الراسين 3 فوا اي فوا اي راه نفس العمليه. باش نحيدو هاد الموان حنا درنا بي 1 موان بي 2 غنديو الجهه الاخرى غتولي بي 2 موان بي 1 ونضربوها في الراسين 3 دونك غتولي الراسين 3 بي 2 موان بي 1 هي لا بويسونس رياكتيف كيو. يعني باش نعرفوا ولينا نقدروا نديروا لا ميزور ديال لا بويسونس رياكتيف ابارتير من لي واتمتر. ولا حد كنا نقدروا نميزوريو بالميثود ديال 3 متر 3 واتمتر غير لا بويسونس اكتيف ما نقدروش نعرفوا لا بويسونس رياكتيف. لكن الان دابا ولينا نقدروا نعرفوا لا بويسونس رياكتيف انطلاقا من لا بويسونس اكتيف. يعني نشدو الراسين 3 بي 1 موان بي 2 نضربوها في راسين 3 وتخرج لنا بويسونس رياكتيف. ومنها نقدروا نستنتجوا لو كوسينوس في نستنتجوا بزاف ديال الحوايج غير من لاباري لو واتمتر. الوغ دابا هنايا ملي كنقولوا بي 1 موان بي 2 بي 1 بلس بي 2 بي 1 و بي 2 عندهم ثلاثه ديال الحالات سوا يكونوا ايغو. في هذه الحاله كتكون عندي لي شارج ريزيستيف وكيكون عندي لو ديفازاج نيل بطبيعه الحال. سوا كتكون بي 2 كبر من بي 1 وفي هذه الحاله دي كتكون لا شارج اندكتيف. يعني لو سيركوي كيكون عندو لو كومبورطمون اندكتيف هو اللي غالب كيكون ديك الساعه لو ديفازاج بوزيتيف. يعني كيكون لو كورون اون روتار بالنسبه لا طونسيون. والحاله الثالثه هي كتكون بي 1 كبر من بي 2 كيكون لو ديفازاج كيكون نيجاتيف. يعني كتكون لا طونسيون اون افونس بالنسبه لو عفوا كتكون لا طونسيون اون روتار بالنسبه للكورون. كيكون لا شارج عند ان كومبورطمون كاباسيتيف. بطبيعه الحال ملي كنقول لكم بي 1 بلس بي 2 اولا بي 1 موان بي 2 راه لا سوم الجبريك. يعني هاد لا بويسونس هادي راه ممكن تخرج نيجاتيف ميم سي سي اون بويسونس اكتيف. وقلنا لا بويسونس اكتيف سي اون بويسونس ريال. لكن هنا راه ملي كنديرو بي 1 موان بي 2 راه كنحافظوا على الاشاره ديال لا بويسونس. الا خرجتنا لا بويسونس نيجاتيف راه كنخليوها نيجاتيف. الا خرجت بوزيتيف راه كنخليوها بوزيتيف. وكان افيكتيو هاد لو كالكول هذا غنشوفو ان شاء الله هادشي في دي زيكزارسيس. الان ريزومي شوف داكشي كامل اللي كنا قلناه في هاد ما عرفتش جوج ديال لي فيديو 3 ديال لي فيديو على حسب
كيتلخص هنايا راح معايا مزيان. لي طونسيون في اي هاد في اللي هي في 1 في 2 في 3 كيتسماو لي طونسيون اونتر فاز اي نوتر، او نقدروا نسميوهم لي طونسيون سامبل. متفقين؟ بالنسبه لي زيكسبرسيون ماتيماتيك ديالهم اولا لي زيكسبرسيون طومبوريل ديالهم في ام سينس اوميغا تي دائما في 1 هي لوريجين دي فاز، في 2 ديفازي بارابور في 1 موان 120 et V3 en avance ديال plus 120. هنا حطيت لكم لي فورم بولار ديال كل طونسيون. اوكي بيان سور هذا هو الدياغرام دو فرينيل كوريسبوندون لهاد السيستيم تريفازي. كناخدو في 1 هو لوريجين دي فاز، بيان سور لو سونس دو روتاسيون بوزيتيف هو لو سونس اونتي اورير. الا لاحظتي معايا انا بالنسبه ل في 2 راه عندها لونغل نيجاتيف، دونك كيما قلت لكم راه ملي كتكون لونغل نيجاتيف كنجي انا في لو سونس انفيرس ديال داك لو سونس دو روتاسيون بوزيتيف اللي اعتبرته، وكنحط لو فيكتور ديالي بيان سور كان هنا كنعبر 120. وبالنسبه للفي 3 راه هي عندها لونغل بوزيتيف، دونك راه غادي نجي لهنا بوزيتيف ونعبر 120. سالينا مع هاد القضيه غندوزو لي طونسيون كومبوزي. الوغ بالنسبه لي طونسيون سامبل هما لي طونسيون كيكونوا بين الفاز والنوتر، الوغ هنا لي طونسيون كومبوزي هما لي طونسيون اللي كيكونوا بين الفاز والفاز كنرمزو لهم ب U جينيرالمون. يعني لي طونسيون في كاين فيما نلقى في كنعتبرها لي طونسيون سامبل، لي طونسيون U راه هما لي طونسيون كومبوزي جينيرالمون هادشي اللي كنحطو. بالنسبه لي زيكسبرسيون ديالهم قلنا U12 هي في راسين 3 ولونغل ديالها هي بلس 30، سيتادير هاد بلس 30 اش كتعني؟ كتعني انني ابارتير من لي طونسيون في لا طونسيون في 1 لوريجين دي فاز هاد U1 هادي راه ديفازي بالنسبه ل في 1 ب 30 دوغري. وقلت لكم ومنها نقدروا نستنتجوا بلا ما نديروا لي كالكول ديالنا نقدروا كنستنتجوا لي زوتر طونسيون. علاش؟ لان لي طونسيون كومبوزي تما كيشكلوا لي ان سيستيم تريفازي ايكيليبري. هادشي ديجا درنا ليه لا ديمونستراسيون كامل. دابا العلاقه بين او في بعض المرات تيكون عاطيك او بعض المرات كيكون عاطيك في العلاقه بين اللي كتربط بين لا طونسيون كومبوزي ولا طونسيون سامبل هي الراسين 3. كنشد لا طونسيون سامبل كنضربها في راسين 3 كتعطيني لا طونسيون كومبوزي. دابا كاين عندنا واحد جوج ديال الحوايج، كاين عندنا لي طونسيون سامبل لي طونسيون كومبوزي لي كورون دو لين اي لي كورون دو فاز. اوكي دابا لي كورون دو لين ما تشوفش معايا الريسيبتور هنا كاع كيلكو سوا لي تيب دو كوبلاج ايطوال تريونغل ما يهمنيش. هادي كورون اللي كيكون ديزين هنا كيتسموا لي كورون دو لين. في الحاله ملي كيكون هاد الريسيبتور تريفازي داير لي ان كوبلاج ايطوال كيكون داك لو كورون دو لين اولا لي كورون دو لين هما لي كورون اللي كيسيركوليو في دوك لي زامبيدونس ديالي اولا لي شارج ديالي. مزيان في الحاله ملي كيكون لو كوبلاج ديالي تريونغل كيكونوا هاد لي كورون هادو هما لي كورون دو لين، لكن لي كورون اللي كيسيركوليو في لا شارج سوا كيتسموا لي كورون دو شارج اولا كيتسموا لي كورون دو فاز هما كنرمزو لهم بالجي. بالنسبه للريبريزونطاسيون فيكتوريال ديالهم حتى هما نفس الحاجه، لي كورون دو شارج كيكونوا اون افونس اللي هما الجي في الحاله ديال كوبلاج تريونغل كيكونوا اون افونس ب 30 دوغري بارابور لي كورون دو لين. والعلاقه اللي وشي راه ديمونطينا عليه، والعلاقه اللي كتربط بين لي كورون دو لين اي لي كورون دو شارج هي راسين 3. يعني لي كورون دو شارج فوا راسين 3 ايغال لي كورون دو لين. دابا لي ميزور دي لو كالكول ديال لا بويسونس دابا في الحال ديال الكوبلاج ايطوال شوف نعتبروا ان هاد لونغل في هو لو ديفازاج بين لا طونسيون في لا طونسيون سامبل اي لو كورون اي لو كورون دو لين. دابا لا بويسونس هي 3 فوا في فوا اي فوا الكوسينوس ديال في، هاد لو كوسينوس ديال لونغل اللي بين اي وبين في. متفقين؟ نعوضوا لا طونسيون في ب او سور راسين 3 غادي تخرج لنا هي راسين 3 فوا اي كوسينوس في. هذا بالنسبه للكوبلاج ايطوال. بالنسبه للكوبلاج تريونغل غادي نعتبروا هاد بوتيت في هو لو ديفازاج بين او وبين جي، بين لا طونسيون او وبين لا طونسيون جي. حنا كنمشيو لي طونسيون لي ابليكي على لا شارج و لو كورون. في لو كا ديال ايطوال اختارينا لا طونسيون في 1 مثلا نختاروا لا شارج 1 دي 1 هي مابليكي لها اون طونسيون في 1 ودايز فيها ان كورون اي 1. بالنسبه لو كوبلاج تريونغل نختاروا مثلا لا شارج دي 1 دايز فيها ان كورون جي 1 مابليكي لها اون طونسيون يو 1 2. وبطبيعه الحال لو ديفازاج بين جي 1 و يو 1 2 راه ايغال هو لو ديفازاج بين جي 2 يو 2 3 هو لو ديفازاج بين جي 3 و 3. علاش؟ لان كنشكلوا دي سيستيم تريفازي ايكيليبري، وبالتالي فلا قلنا هاد بوتيت في هي لو ديفازاج بين او وبين جي.
فلا بويسونس هي 3 ديال تريفازي فوا U لا طونسيون ابليكي على لا شارج فوا جي فوا الكوسينوس ديال لونغل اللي بيناتهم. غادي نعوضو الكورون جي بلا فالور ديالو بلو كورون اي، يعني ليكيفالون ديالو هي راسين 3 فوا جي، دونك كتساوي راسين 3 او فوا اي كوسينوس في. بما ان حنا كما قلنا في لو سيستيم تريفازي ايكيليبري، ولا رجعتو لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال، راه لو ديفازاج بين لو كورون جي و لا طونسيون او هو لو ديفازاج بين لو كورون اي و لا طونسيون في. متفقين؟ لو ديفازاج بين لو كورون اي و لا طونسيون في هو لو ديفازاج بين لو كورون جي و لا طونسيون اي. دونك في هاد لي ديفازاج سون ايغال. فينالمون راه لا بويسونس هي راسين 3 او فوا اي كوسينوس في. لاحظتوا كي لو كوبلاج ايطوال ولا تريونغل راه لا بويسونس كتبقى كيما هي. انا اون جينيرال كل كو سوا هاد لو كوبلاج هذا ايطوال تريونغل ما يهمنيش. بي هي راسين 3 لا طونسيون كومبوزي فوا لو كورون دو لين فوا كوسينوس في. La puissance réactive est Q est égale à racine 3 U fois I sinus phi. Et la puissance apparente est égale à racine 3 U fois I. Le facteur de puissance ou le cosinus phi est égal à P sur S. وهكا غادي نكونوا سالينا هاد لو كور هذا، وغادي ان شاء الله بشتاء من الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ننتقلوا لي زيكزارسيس باش نثبتوا هاد المعارف هادو اللي خديناهم هنايا. السلام عليكم.